بسم الله الرحمن الرحيم. ما شاء الله. أحسنت وجدت يا شيخ. جميل بارك الله. والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها. بارك الله في صوتك وحياتك. والسماء وما بناها والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها. والسماء وما بناها. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله سبحان الله. والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها. صدقه سبحان الله. هذا واسعه سبحان الله. يمكن قرايه في الخير سبحان الله. والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها. والأرض وما طحاها ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها. والأرض وما طحاها ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها. قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها. كذبت ثمود بطغواها إذ انبعث أشقاها.
ثمود بطغواها إذ انبعث أشقاها فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها فكذبوه